بتعرفوا ليش عشت كتير؟ لأني حبيت كتير، لأني اكتشفت جواتي الضوء، النور اللي هو الحب، اللي حبيت فيه الشام وأهل الشام وكل الناس الطيبين. خايفة يجي يوم ما نقدر نقعد فيه مع بعض على البحر، خايفة يجي يوم ما أتصبح فيه بصوت أبو علي. كيف قدرتي تعملي معي هيك؟ وانتي بتعرفي إنك أغلى رفيقة عندي، ليش هيك غدرتي فيني؟ هو الإنسان الوحيد اللي بحس بالسعادة وهو جنبي. قلبي بفرفح لما بشوفه من جوا، بحس بالأمان وهو موجود. شو هي مكانتي عندك؟ النسوان مثل الورد، كل وردة إلها شكل وريحة ولون. نحن الحياة. انتو كبارية الشام، أنا والشباب اللي مثلي من إيدكن هي لإيدكن هي، بس ما انتم ساكتين وأطفال ونسوان ورجال فلسطين عم يتذبحوا بنص بيوتهم بالليالي. يا مردخاي، أنا شامية مدموغة بدمغة شامية، ودمشق مثل القدس، مثل أي مدينة عربية بفلسطين. تخيل الشباك اللي كنت تشوفي منه حبيبك كل يوم ينسرق ويجي حدا تاني يسكنه، شو بصير؟ أنا روحي معلقة بحلب.